حلقة النهاردة هنتعرف على أهم التعبيرات المرتبطة بـ God. يلا بينا. أول حاجة كده لو عاوز تقول إن شاء الله بالإنجليش، في تعبير حلو جدا وهو God willing. خليني أديك مثال. God willing I'll meet you tomorrow. إن شاء الله هقابلك غدا. Nothing will happen to us. إن شاء الله. God willing. تاني تعبير معانا هو God forbid، وده قريب في العربي الحقيقة كده زي لا قدر الله. مثال: God forbid if your son had an accident this helmet would help him. Okay? Or would protect him. يعني لا قدر الله لو ابنك حصل له حادثة، تمام؟ دي الهلمت دي او الخوزة دي هتحميه. God forbid. تالت تعبير معانا وهو thank God، ومعناها الحمد لله، وبلاش تقول thanks God عشان ده خطأ شائع جدا. هي thank God. Thank God I finished work early today. Thank God I don't have to go to work tomorrow. ومعانا كمان God bless you، او ممكن تقولها بس bless you، ومعناها ربنا يبارك لك. بتتقال كمان في حالة تانية لو حد مثلا عطس قصادك فتقول له bless you. God bless you. أنا كمان for God's sake، ودي بتتقال في حالتين. الحالة الأولانية لما تبقى أنت غاضب وتعبر على غضبك، لما أقول لك مثلا for God's sake leave me alone، يعني عشان خاطر ربنا يا أخي سيبني في حالي بقى، أوكي؟ for God's sake. والحالة التانية بتتقال في حالة الـ surprise أو المفاجآت. For God's sake, he's been away for like 20 years. Now he's here. ده بقى له 20 سنة ما شفناهوش، بعيد. هنا دلوقتي أو إحنا شايفينه. Okay, for God's sake. وأخيراً God only knows. يعني ربنا وحده اللي يعلم. God only knows how he survived. ربنا وحده اللي يعلم إزاي هو نجا. Accident مثلاً من الحادثة. God only knows. دي كانت التعبيرات المرتبطة بـ God. لو الفيديو عجبك واستفدت وهتستخدم التعبيرات دي، شير اللايك وسلام.